تشوف الإخوان تبارك الله ما شاء الله، الماء مينوه هابط من هذه الحجرة. شوفوا اللهم بارك، من راس الحجرة هابط، من وسط الحجرة سبحان الله وبحمده. شوفوا على حشفة هنا تبارك الله قداش عالية. شوف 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 الماء هو من وسط الحجرة الإخوان. تبارك الله ما شاء الله، الجبار فيتوضا وتشرب. الحمد لله على هذه النعمة خوتي، الحمد لله. وجعلنا من الماء كل شيء حي. يلا خوتي تبارك الله عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.